who you are. Just take the first step, you'll see it's not so far. To find the one and only source of peace and understanding of why we are here. Who created us, who we must fear. So what a wonderful world this would be if we all open our eyes to see. He is all that we need right now. Welcome you to the grand finale of the Islamic International School. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My dear people, Man means momentary pleasure when I am with him and goes astray. They are the enemy, so beware of them. This is the summary of our credit card expenses this month. this island is only for cats. Oh yeah? दिखावा शैतान का हथियार है. ربي وربك ورب الناس أجمعين. With Allah's help, this will be a memorable event. Missing the beat, throwing the heat, gotta conspire to change your life or it's the fire you eat. Cause time is but a token, every man's at a loss, no matter if you're young or old. The worldly temptations are but a pitfall. In the midst of it all, we struggle to stand tall. The climb may seem uphill, the road too long. But with Akhirah in mind, the steadfast stay strong. For them is a place in mercy's home and timeless pleasure, and sacrificing for the truth earns reward without measure. Brave the eyes of grade 9, stand up firmly for the truth. In an Arabic play, Ashabul Ukhdud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. كان ملك متكبر في الزمن الماضي يدعي الإلهية وكان له ساحر، فلما كبر أراد أن يعلم علوم السحر أحدا من الناس كي يخدم الملك كما كان يخدمه، فحضر إلى الملك وقال: يا مولاي الملك، لقد أتى اليوم الذي أجد فيه أن أورث علوم السحر لغيري. لقد كبرت، أصبحت شيخا، يجب أن يوجد شخص آخر لكي يحمي عرشكم. ومن هو الشخص الذي سوف تعلمه فنون سحرك لكي يساعدني على طاعة الناس وعبادتهم لي؟ يجب أن يكون غلاما صغيرا أتبع على قلب صغير وعقل نظيف كل ما أوتيت من السحر. ائتوني بغلام ذكي. اجلس. سأرسل بك إلى ساحر في أطراف المدينة لكي يعلمك فنون السحر حتى تعرف منه علمه من أجل خدمة الملك الأعظم إلهك وإله العالمين. أمرك يا مولاي. هي
انهض واذهب إليه، ومن الآن وهبتك للسحر من أجل خدمة المملكة. أمرك يا مولاي. فكان هذا الغلام يذهب إلى الساحر كل يوم ليتعلم منه فنون السحر. وكان في طريقه إذا سلك عالم يؤمن بالله فقعد إليه وسمع كلامه فأعجبه كثيرا. لمن تكون تلك الأشياء؟ الملك، هذا اليوم الكبير، القدوس، وتلك الطيور الهائمة، وتلك الجبال الشائقة. طوبى لمن تكون. أيعقل أن الملك خالق كل تلك الأشياء؟ من هو إذن؟ العزيز، الجبار، المتكبر. ما أروى هذه الكلمات. من هو الملك القدوس؟ من هو السلام المهيمن؟ لقد اقشعر جسدي. لماذا هذا الخوف؟ ومن يكون هذا الشيخ الذي ينظر إلى السماء ويحدثها؟ لا لا، إني خائف. يجب يا بني أن تعتقد دائما أن هناك شخصا واحدا يساعدك على السحر، شخصا واحدا يمتلك من القوة والبأس الكثير، ويجب أن يكون صديقك. تأمره بما تريد فيذهب ويوسوس في القلوب والآذان، ويأمر الناس على طاعة الإله الملك الأعظم وعلى الرهبة والخوف منه. ومن يكون هذا الشخص يا مولاي؟ إنه الموسوس الأعظم، يجب أن تطيعه وتصادقه. لكني لا أحب الموسوسين. اسمع يا بني لما أقول. الملك، القدوس، السلام. من هو الملك القدوس؟ العزيز، الجبار. من هو العزيز الجبار؟ المتكبر. لا إله إلا الله سبحانه القادر المقتدر خالق السماوات والأرض. من هو خالق السماوات والأرض؟ الله هو الواحد الأحد، خالقي وخالقك وخالق كل شيء. وخالق الملك أيضا؟ نعم، وخالق الملك أيضا. وكيف لي أن أراه؟ تراه بقلبك عندما توحد به. وكيف أوحد به؟ إذن ردد خلفي: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الوحش الوحش يا ملك الأعظم، لا إله إلا أنت. ابتغي الغلام السري، ابتغي عن طريق إلا قتلك. اليوم أعلم الصائر أفضل من العالم. اللهم إن كان أمر العالم أحب إليك من الساهر فاقتل هذه الدابة. يا إلهي المعين، أعني على هذا الوحش، فبعزتك وجلالك لأقتلنه بإذنك. أنت يا إلهي، مت بإذن الله، خالقي وخالقك. قتل الغلام الوحش. نعم نعم نعم، لقد قتل الغلام الصغير هذا الوحش الكبير. بل قتله الله رب العالمين. الله، سلام. اليوم
كنت في السوق فسد الوحش للناس طريقهم فأخذت حجرا فقتلته بإذن الله. فاعلم أيها الغلام الصغير أنك من المختارين، فأنت لديك ما هو أكثر مني، وقلبك مليء بالإيمان بالله وحده، فلتتذكر دائما أنك سوف تبتلى بلاء شديدا، فإن ابتليت فلا تدل علي. بل أقسم بربي ورب الملك أني سوف أسبح لله ولا أدعو الناس لطاعته وعبادته والإيمان به. حفظك الله يا بني. فصار هذا الغلام يبرئ الأكمه والأبرص بإذن الله، ويداوي الناس من سائر الأمراض بإذن الله. فسمع جليس للملك كان قد عمي فأتى إليه بهدايا كثيرة. هذه الهدايا كلها لك إن شفيتني وجعلتني بصيرا. إني لا أشفي أحدا، إنما الذي يشفي هو الله الواحد الوحيد، فإن آمنت بالله دعوته لك فيشفيك. وكيف أؤمن بالله؟ بقلبك أن تشهد أنه هو الخالق، لا إله إلا هو خالق كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله. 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 الحمد لله أصبحت بصيرا، أستطيع أن أنظر إلى جمال الدنيا بإذن الله. خذ هذه الهدايا كلها لك. شكرا. Missing the beat, throwing the heat, gotta conspire to change your life or it's the fight. तू मुसलमान है तो उठ खुद को नमाजी कर ले, अपने किरदार से अल्लाह को राजी कर ले। अमल किया जाए, नमाज को अहमियत दी जाए, ज़कात अदा किया जाए, रोजे रखे जाएं, अल्लाह ने माल दिया हज के लिए जाया जाए। बात से ग़ीबत चुगलखोरी से दूर रहें, पड़ोसियों के हुकूक अदा करें, वालिदैन के हुकूक अदा करें। साथ से सूद न खाएं, जिना न करें, नाप तौल में कमी न करें। अपने हर अमल से, इबादतों के एहतमाम से जो रसूलुल्लाह की इताअत करता है, हकीकी मानों में वो अल्लाह की इताअत करता है, अल्लाह की बात मानता है। शेख सनाउल्लाह मदनी बताएंगे अमल वो जो जरूरी है। ऐसा ही अमल सबसे अहम चीज है। आज हम और आप सही फजीलत से लाइल्म हैं। बनाइए कामयाब अपना मुस्तकबिलो हाल। फज़ाइले आमाल हर पीर शाम 6:30 बजे और दोबारा सुबह 9:30 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। Marriage or divorce? What's Islamic ruling? Divorce. Solution or problem? Joint family system. Heaven or hell? Big fat evils have become the norm. You choose. Beauty, wealth, family status, virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half. आज रात 8 बजे और दोबारा सुबह 10 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। क्या है तौहीद की जिद? शीन रात काफ
क्या है शीन, रा और काफ? सबसे बड़ी जहालत है, सबसे बड़ा झूठ है, सबसे बड़ी लानत है। मुआशरे पर उसके असरात क्या हैं? जहन्नम उसका ठिकाना है। क्यों है इंसान परेशान आज? जानने के लिए देखिए बिखरता समाज। अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। Missing the beat, throwing the heat, gotta conspire to change your life or it's the fight. اجلس. من رد عليك بصرك؟ ربي وربك ورب الناس أجمعين. أولك رب غيري؟ ربي وربك الله. ماذا تقول؟ أتؤمن بإله غيري؟ يضربوه واجلدوه بالصوت حتى يرجع عن كلامي ويدل على الشخص الذي أضله عن عبادتي. أمرك يا مولاي. من أضلك عن عبادة الملك الأعظم؟ غلام صغير في المدينة يؤمن بالله ويشفي المرضى بإذن الله. ذهبت إليه فدعا الله لي وشفيت بإذن الله وفضله. غلام يشفي المرضى؟ أين هو؟ ائتوني به على الفور. أي بني، قد بلغ من سحرك ما تبرئ الأكمه والأبرص. إني لا أشفي أحدا، إنما الذي يشفي هو الله الواحد الوحيد. ومن هو الله الذي يشفي المرضى؟ ومن هو ذا؟ الله هو خالقي وخالقك وخالق الناس أجمعين. نعم، هو الله الذي شفاني من الأمان. اكفر برب الغلام وارجع إلى عبادتي وإلا قتلتك. والله لن أفعلها. أترك النور وأعود إلى الظلام. اذهبوا به واقتلوه بالمنشار. أما أنت أيها الغلام، لا أريد أن يقول الناس قتل الملك غلاما صغيرا. اذهبوا به إلى الجبل وألقوه من فوقه. فذهبوا بهذا الغلام إلى ذروة الجبل، لكن الله كفاهم بعذابه فرجف بهم الجبل فسقطوا. أما الغلام فإنه جاء إلى الملك ماشيا، وقد تعجب الملك فقال: ما فعل بأصحابك؟ فقال: كفانيهم الله تعالى. ثم دفعه إلى نفر من أصحابه وقال: اذهبوا به إلى البحر في سفينة وتوسطوا به البحر، فإن رجع عن دينه وإلا فاقذفوه فيه. فذهبوا به فقال: اللهم اكفنيهم بما شئت. فانقلبت بهم السفينة فغرقوا، والغلام جاء يمشي إلى الملك. أما زلت حيا أيها الغلام التعس؟ إنك لن تقتلني حتى تفعل ما آمرك به. ماذا تقول؟ سأقتلك بإذني أنا وإرادتي أنا، فأنا الملك الأعظم إلهك وإله كل هؤلاء. جيب واحد. قلت لك لن تقتلني إلا من إذن من ربي. اجمعوا الناس على صعيد واحد واسلبني على جذع، ثم خذ سحما من كنانتي، ثم قل بسم الله رب الغلام وارمني فتقتلني. اجمعوا الناس في مكان واحد. أمرك يا مولاي.
الملك يقتل الغلام الصغير؟ نعم، سيقتله لأنه كفر بمالكنا الأعظم. الغلام سيموت. من منهما يستحق الطاعة؟ نعم، أمره. انظر إلى السهم قد طارده، لكنه سيموت. انظر، لقد حفظه ربه. ماذا تقول يا رجل؟ أتؤمن برب الغلام؟ لن تنجو مني في هذه المرة، ولا أقتلنك بهذا السهم بإرادتي وقوتي. سيقتله الملك في هذه المرة. انظر، لقد أنقذه ربه. ماذا تقول يا رجل؟ أتؤمن حقا برب الغلام؟ نعم، لقد أؤمن بربه. لقد أنقذ الغلام من الموت من فوق الجبل ومن أمواج البحر، والآن لم يستطيع الملك قتله، فأشهد أن رب الغلام هو الإله الأعظم وليس هذا الملك المغرور. قلت لك لن تقتلني إلا بإذن من ربي، فقل بسم الله رب الغلام وارمني فتقتلني. فسأقتلك باسم ربك وتخلص من سمومك. بسم الله رب الغلام. آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام. ويحكم أيها الأشقياء، وعزتي لأقتلنكم جميعا حتى ترجعوا عما قلتم. آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام. اذهبوا واحفروا الأخاديد واشعلوا فيها النيران وادخلوا فيها كل من لا يرجع عن دين هذا الغلام. أمرك يا مولاي. ففعلوا كما أمر الملك، وألقي المؤمنون في الأخاديد، فصبروا على ذلك حتى جاءت امرأة ومعها صبي لها، فتقاسعت أن تدخل فيها، فقال لها صبيها: يا أماه اصبري فإنك على الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. أيها المستمعون والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله فرحان أحمد سماني، الطالب في المستوى الثامن، أقدم أمامكم تلاوة القرآن الكريم حدرا برواية حفص عن عاصم الكوفي رحمهما الله بلهجة الشيخ سعود بن إبراهيم الشريم حفظه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته